السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات ال OTC drugs أو Non Prescription Drugs أو الأدوية اللا وصفية. النهاردة هنبتدي حرف رف كبير شوية في حرف السي، وهو الأدوية المتعلقة بالكحة أو الكف. طبعا الأدوية اللي هي بتعالج الكحة يعني في جدل كبير بالنسبة للفعالية بتاعتها، وخصوصا ان لم يتم عمل عليها الدراسات الكافية او الدراسات المخططة جيدا، بحيث ان انا اقدر اجزم ان هي ممكن تجيب نتيجة احسن من البلاسيبو او الادوية الوهمية. وبالتالي احنا دلوقتي بنتكلم عن الادوية اللي هي ممكن تعالج الكحة، وبنشوف مع بعض انواعها، وبنشوف ايه الكلام اللي تم بشأنها. بالنسبة لأدوية الكحة، في مارس 2008 في أكبر منظمتين الخاصة بأدوية الأطفال، وهم ال Pediatric Medicines Expert Advisory Group وال Commission on Human Medicine، نصحوا بأن ما يتمش استخدام أدوية الكحة اللي بتحتوي على المواد التالية، اللي هي البرومفينرامين والكلورفينرامين والديكستروميثورفين والدايفين هيدرامين والجوايافينيزين والإبيكاكوانا والفولكودين. ان الادويه اللي محتويه على هذه المواد ما تستخدمش للاطفال اقل من سنتين. ورجعوا تاني في مارس سنة 2009، مددوا المدة أكتر وقالوا إن المواد دهيت ما بتستخدمش للأطفال أقل من 6 سنوات. يبقى لازم ناخد بالنا وإحنا بنوصف الأدوية إن يجب مراعاة إن المواد دي ما تكونش من ضمن التركيبة بتاعة الدواء اللي إحنا بنطلعه بالنسبة للأطفال أقل من 6 سنوات. وبكده يبقى إحنا واخدين على أحدث كلام في هذا الصدد، اللي هو كان بالتاريخ مارس 2009. طيب، بالنسبة بقى نيجي لأنواع الكحة. الكحة يمكن أكتر حاجة مشهورة عنها إن هي يا إما كحة ناشفة يا إما كحة ببلغم، لكن هو في تقسيمة تانية اللي هي الكحة الناشفة أو الدراي، ودي اللي هي بتبقى بتعمل تهيج في القناة التنفسية العليا، وبتبقى نون برودكتيف يعني ما بينتجش عنها بلغم. في كحة تانية بتبقى كحة صدرية أو شيستي، ولكنها بتتميز بأنها بتكون مصحوبة بإفراز البلغم أو الميوكس. النوع التالت بقى اللي هو ممكن يكون يعني ناس كتير ما بتاخدش بالها منه، اللي هو الكحة الصدرية أو الشيستي، لكنها نون برودكتيف ما بينتجش عنها إنتاج بلغم، ولكن المريض بيشتكي بان هو حاسس بضيقة في الصدر، او ان هو حاسس بتصفيرة، بيقول لك صدري بيصفر او بيعمل ويزنج. ده طبعا بيبقى نتيجة احتقان الشعب الهوائية في الرئتين. فكده احنا على هذا الاساس بيبقى بنستخدم بعض الادوية اللي هي بتبقى من مثبطات الكحة، وده بنستخدمها في الكحة الجافة، او اللي هي الكحة اللي بتنتج عن تهيج القناة التنفسية العليا، او بنستخدم اللي هي بتسمى المقشعات او طاردات البلغم، وده بالنسبة للكحة الصدرية اللي مصحوبة بانتاج البلغم، او بنستخدم مضادات الاحتقان، وده بالنسبة للكحة الصدرية الغير مصاحب ليها بلغم، يعني مفيش بلغم معاها. او بنستخدم اللي هي الديمالسنس او الملطفات، ودي اللي هي ممكن بتلطف اي نوع من انواع الكحة. بنيجي بقى لاول نوع من انواع الكحة، وهي الكحة الجافة. الكحة الجافة اللي هي بتبقى ناتجة عن تهيج الجزء العلوي من القناة التنفسية، بستخدم معاها السبريسنس او مثبطات الكحة او الانتيتوسيفز. الانتيتوسيفز دي بتنقسم لعيلتين كبار. العيلة الاولانية اللي هي الاوبويدز، والاوبويدز دي اللي هي من مشتقات الحشيش او الافيون، ودي بتبقى 3 مواد: الكودايين والفولكودايين والديكستروميثورفين. طبعا المواد اللي هي المشتقة من الافيون
سواء كان الديكسترو او الليفو منها، فالاتنين بيبقوا مضادين للكحة. لكن اللي بيتميز الليفو ان هو ليه خواص ان هي ممكن بتعمل ادمان، لكن الديكسترو او اللي هو الايزومر الديكسترو ما بيبقاش فيه هذه الخواص ولا يسبب الادمان. طبعا لما جم في يعني في دراسات جديدة بتقول ان الادوية اللي زي الكودايين والفولكودايين لم يثبت ان لها اثر ولو ضئيل اكتر من الدواء الوهمي او البلاسيبو. وده طبعا ممكن يعمل اختلاف في الرأي حوالين هل فعلا هذه المواد، هل فعلا ان هي بتدي الفعل المضاد للكحة او بتوقف الكحة. وخصوصا ان الطعم الحلو بس اللي هو بيبقى موجود في الشراب ممكن ان هو بيأثر على مركز المخ ويمنع الكحة بتأثيره الملطف. لكن احنا بنقول برضو ان بنقول المعلومة المتوفرة لينا لحد دلوقتي ان الكودايين ممكن بيستخدم بالنسبة للكبار بتركيز 15 ل 30 مللي جرام 3 او 4 مرات في اليوم، بس لا يستخدم للأطفال أقل من 12 سنة. بالنسبة للفولكودايين ممكن بيستخدم من 5 ل 10 مللي جرام 3 ل 4 مرات في اليوم، والأطفال من 6 ل 12 سنة بيستخدم من 2.5 ل 5 مللي جرام 3 أو 4 مرات في اليوم. لكن برضو بشكل عام لا ينصح به للأطفال. بالنسبة لمادة الديكستروميثورفين ممكن انها بتستخدم بتركيز من 10 ل 20 مللي جرام كل 4 ساعات، والأطفال اللي هم من 6 ل 12 سنة بنستخدم لهم من 5 ل 15 مللي جرام ممكن لحد كل 4 ساعات، ده بجرعة قصوى 60 مللي جرام كل 24 ساعة. طبعا في آثار جانبية للمضادات الكحة دي، وأولها إن الكودايين ممكن إن هو بيتحول في الجسم بإزالة فقط مجموعة ميثايل، أو إنه بيحصل له ديميثايليشن، إنه بيتحول للمورفين. والمورفين طبعا زي ما كلنا عارفين ممكن إن هو بيعمل عوارض إدمانية على الكودايين. ده غير طبعا إن هو بيعمل حالة من الإمساك الشديد وإحباط للتنفس، وممكن بيعمل سيديشن أو بيعمل تهدئة. طبعا الكودايين دلوقتي بقى بيستخدم على نطاق قليل جدا جدا جدا. برضو الفول كودايين يعتبر نسبيا احسن من الكودايين، وده ان هو اقل في الاثار الجانبية. بالنسبة للديكستروميثورفين بنلاقي ان هو تقريبا خالي من الاثار الجانبية. بالنسبة بقى للتفاعلات مع الأدوية الأخرى، المضادات الكحة اللي هي من طائفة المواد اللي هي الأفيونية، دي بتعتبر لو اتخذت بالجرعة بس اللي هي خاصة ب كانت إنها تبقى مضادة للكحة، ما بتعملش أي تفاعل مع أدوية أخرى. وبكده نبقى خلصنا الجزء الأولاني، ونستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.